100 مليون شخص استخدموا انستا ستوري في بداية 2017 وزاد العدد لأربع أضعاف ووصل 400 مليون شخص في نهاية 2018. ومن المتوقع أن يزيد استخدام انستا ستوري من طرف الشركات والأشخاص في 2019 لأضعاف الأضعاف. النهاردة هنتكلم عن 5 حاجات هيخلوا الانستا ستوري بتاعتك تبان بشكل بروفيشنال وبشكل كرياتيف. اهلا بيكم حلقه جديده من حلقات تيبس وذ ايبس. زي ما وضحنا النهارده ان موضوع حلقتنا هو الانستجرام. هنعرف 5 حاجات هترفع من شكل الانستا ستوري بتاعتنا وهتساعدنا ان احنا نطبق افكار كتيره. خلينا نشوف ازاي. اول حاجه هنعرفها النهارده ازاي نضيف جيف على الانستا ستوري بتاعتنا. جيف ولا جيف اختلفت طرق النطق بتاعتها والاتنين صح. اللي اخترع الفورمات ده نطقها از جيف والامريكان كان ليهم وجهه نظر تانية از جيف لان هي جايه من جرافيكس انترتشينج فورمات. Settle this. Those little animated pictures on the internet, are they called GIFs or GIFs? Well, the G stands for graphics. That's a hard G, so I say GIF. What? The guy who invented it says it's GIF. I'm sorry, do you mean the guy or the jai? وانا صراحه رايي من راي الامريكان. في اوريدي قسم كبير للستيكرز او الجيفس اللي موجوده على الانستا ستوري، بس النهارده هنعرف ازاي ان احنا نضيف اي جيف احنا عايزينه. هنفتح الانستا ستوري وناخد اي صوره وبعد كده هنروح على الجيف. زي ما احنا شايفين ان في مجموعه محدوده جدا من الستيكرز، حتى لو احنا استخدمنا السيرش هنا وكتبنا اي حاجه او دورنا على اي جيف مش هنلاقي كميه كبيره. الحل ايه؟ ان احنا نروح على الاب ستور وبعد كده ندور على جيفي، والابليكيشن نفسه بيسمح لك بعد كده ان انت تنزل الكيبورد بتاعت الابليكيشن. احنا ممكن بكل سهوله نستخدم الكيبورد بتاعتهم let's say ونكتب happy. let's say happy وعجبني الجيف ده، هبدأ ان انا اخده واعمل له paste هنا. بوم. تاني حاجة نعرفها النهاردة ان بالرغم من الانستجرام بيوفر لك مجموعة الوان معينة بتقدر تختار ما بينها، الا انك بامكانك ان انت تختار اي لون واي درجة لون انت عايزها. تاني حاجة نعرفها النهاردة ازاي ان احنا نختار اي درجة لون احنا عايزينها غير الالوان المفروضة علينا. يعني انا لو عندي صورة زي دي وحابب ان انا اكتب عليها اي كلمة، زي ما احنا شايفين انستجرام بيحدني بمجموعة معينة من الالوان، بس انا اقدر ادوس دوسة طويلة هنا وابدأ ان انا اختار اي درجة لون انا عايزها. تالت حاجة نعرفها النهاردة انك مش بس محدود ان انت تختار من الالوان دي، بل بامكانك كمان ان انت تعمل color gradient. تالت حاجة ازاي ان انا اعمل gradient، مش بس ان انا اقدر اختار من الالوان دي، بل بامكاني ان انا اعمل كمان color gradient. يعني لو عندي كلمة زي دي ببدأ ان انا اعمل select هنا وببدأ ان انا ادوس دوسة طويلة ودوسة هنا وبصباع ببدأ ان انا احرك الصباعين مع بعض واختار اي درجة لون انا عايزها. حاجة كمان لو احنا عايزين نعمل شادو ورا الكلمة، هنبدأ ان احنا نعمل شادو ببساطة عن طريق ان احنا نعمل نفس الكلمة بنفس الخط وننزل الكلمة تحت شوية. رابع حاجة والصراحة دي كول شوية، ازاي ان انت تعمل color overlay فوق اي صورة او فوق اي كتابة. رابع حاجة ازاي نعمل color overlay. لو عندي صورة زي دي هختار اي لون، خلينا نقول اللون الاخضر، وبعد ما اخترته هبدأ ان انا اضغط على الشاشة دوسة طويلة، هيبقى عندي اللون كده، وهختار الإريزر وهكتب اي حاجة على الصورة وهتبدأ ان الصورة توضح لي. خامس واخر حاجة هنعرفها النهاردة انك زي ما ممكن ان انت تختار ان انت تعمل شير لبوست معين على الانستا ستوري، بس كمان بامكانك ان انت تخفي اسمك وتخفي المحتوى بتاع البوست بحيث ان هو يبان بشكل تلقائي اكتر. اخر حاجة لو عندي صورة وعايز اعمل لها شير على الستوري، ببدأ ان انا اختارها من هنا. في الغالب بتبان بالشكل ده، بيبين للناس ان ده بوست اوريدي. فبعمل ايه؟ ببدأ ان انا اكبر الصورة، بعمل لها ريسايزنج بحيث ان هي تبان بالشكل ده، ضيعت الاسم. وبعد كده ببدأ ان انا اختار اي ستيكر، خلينا نقول تاب هير
وفيا ان انا اختار تاب هير، فهتبان بالشكل ده. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش ان انت تعمل لايك وشير، ولو ما كنتش عامل سبسكرايب للقناة اعمل سبسكرايب وفعل النوتيفيكيشن علشان يوصلك اي فيديو جديد. شكرا لكم.